الكابرانات ديال الجزائر ما خلوش نهضة بركان يلعبوا الماتش، يدخلوا لل terrain ديال يوسما، ما خلاهمش. علاش؟ حيت ود الخريطة زعما ديال المغرب. قال لك لا، يدخلوا بلا تونيات، ما فيهمش الخريطه. عربا، شوف شوف. C'est bon, c'est bon, c'est bon. هما اللعابه واقفين وهما ما خلاهمش يدخلوا. ما فهمتش انا علاش كيخلطوا السياسة في الرياضه، والله ما فهمتش، ما فهمتش. كما كانت الوداد قبل قالوا ما يطلعش ال drapeau ديال المغرب، ودابا قال لك تونيات ما يكونش فيهم ال drapeau ديال المغرب. راك عارفين الشعب، الكوكب البعد الاخر. نعم. طلق لي، غير طلق لي دابا ما. وما فهمتش انا هاد السم وهاد الكره اللي فيهم كامل على ود الخريطه. راه بزاف منكم الصحراء مغربيه، راه بغيتو ولا كرهتو، راه بغيتو ولا كرهتو يا الشعب التبوني، راه الصحراء مغربيه، وراه من طنجة حتى للقويره حتى المعبر كركارات للحدود ديال موريتانيا. راه ما غتصوروا لا حق لا باطل. راه بغيتو صحة بالخاطر، راه الصحراء مغربيه، سوا لعبنا هاد الماتش سوا ما لعبناش. واحدة روينه، كتسمعني؟ لا لا، مرحبا، غير طلقني، مرحبا، ما نهضر في الوطن، طلق. شو اللاعب ديال بركان كيقولوا حنا موجودين، خاصنا نبداو. شو البوليس كي واقفين، شو. شنقول لكم يا شعب التبوني، راه عندكم عقل القمله والله. خوتي ان شاء الله.